السلام عليكم، ازيك يا صديقي؟ عامل ايه؟ يا رب تكون بخير. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على ليه سكول باك هوك، وباذن الله لو ركزت في الفيديو ده مش هتبقى محتاج اي فيديو تاني تتفرج عليه في موضوع ليه سكول باك. فركز معايا وجهز قهوتك ووريني ضحكتك ويلا نبدا الفيديو. بص يا صديقي، دلوقتي انا عندي function is called back examined as a component. في هنا count state count، وفي هنا state فيها names، وهنا عندي function اسمها handle search بتاخد الكويري وده عباره عن string وبتفلترد. نخش على النيم تعمل لها فلتر وبتجيب النيم اللي بينكلودز الكويري، وبعد كده بتست جوه، تحط جوه النيمز دي الفلترد نيمز بعد ما عملنا عليها سيرش. وهنا كاونتر عادي جدا باراجراف في بيعرض قيمة الكاونت بعد ري ريندر، وهنا بوتون بيعمل انكريمنت للكاونت ده. وهنا السيرش انبوت بياخد الاون بروب اسمها اون تشينج اللي هي الهاندل سيرش، وبناء على ذلك بيعمل حاجة هنشوفها دلوقتي. ولكن هنا النيمز دوت ماب بنلوب عليهم ونعرض هنا ال اي او النيمز بتاعتي زي ما انت شايف كده. الموضوع بسيط جدا، يو اي بسيط، مفيش اي مشكله. تعال نخش كده على السيرش انبوت. زي ما انت شايف كده سيرش انبوت عندي هنا فانكشن او كومبوننت اسمه سيرش انبوت بياخد الاون تشينج فانكشن، وبكل بساطه بيبصي هنا جوه الانبوت عباره عن تايب تكست بليس هولدر. هنا في اون تشينج، اون تشينج ايه دوت تارجت دوت فاليو. طيب ناخد الموضوع بالعكس عشان تفهم اكتر الحته دي ماشيه ازاي. دي فانكشن اسمها اون تشينج بتاخد الايه تو تارجت دوت فاليو اللي اي فاليو هكتبها في البوتن في الانبوت عندي اللي هي دي هيبصيها هنا ايه للاون تشينج. والاون تشينج دي اللي هي ايه بالمناسبه الهاندل سيرش. الهاندل سيرش دي اللي هو بياخد البارامتر كويري، يعني هو هنا لو كتبت انا مصطفى المفروض هو هنا بيستقبل مصطفى، وبناء على ذلك بيبحث جوه الفلتر نيم وبيجيب الحاجه اللي بتنكلود مصطفى او يبعتها جوه النيمز. موضوع بسيط مفيش مشكله. وهنا الكاونتر العادي جدا اللي انت عارفه، والموضوع سهل ان شاء الله. فدلوقتي تعالى نعمل ريفرش. هنا عندي انكريمنت، لو ضغطت عليه المفروض ان هو يفضل انكريمنت انكريمنت وهكذا مفيش مشكله. وعندي السيرش انبوت المفروض دلوقتي لو انا كتبت مصطفى هيبحث ويطلع لي مصطفى، لو انا كتبت احمد هيبحث ويطلع لي احمد، لو كتبت حاجه مش موجوده زي كده مش هيطلع لي اي حاجه. تمام. ولكن دلوقتي انا عندي performance issues. تعالى كده نبص على الكونسول، نعمل كلير، هعمل انكريمنت. هنا ايه اللي بيحصل؟ بيقول لي السيرش كومبوننت ريندرد. تعالى كده نشوف اللوج دي فين اصلا جوه السيرش انبوت. طيب الكومبوننت ده بيرندر ليه مع ان انا اصلا ما حصلش اي تشينج فيه خالص؟ فبالتالي انا مش محتاجه ريندر. التشينج هنا بيحصل فين؟ في الستيت دي. الستيت دي بتعمل ري ريندر، فبالتالي كل الكومبوننت ده بتعمل له ري ريندر تاني، بس انا مش عايز كده. طيب يعني انت عايز ايه؟ عايز اقول للسيرش انبوت ده ما يحصلش هنا ري ريندر الا لما يحصل اختلاف في الميثود اللي اسمها اون تشينج دي، او بالمناسبه دي اسمها بروب جوه سيرش انبوت. فانا بقول له لما يحصل اختلاف في الاون تشينج وقتها تعرض لي الكونسول لوج، او وقتها تعمل ريندر عشان ما يبقاش عندي بيرفورمانس ايشوز. طب هعمل الموضوع ده ازاي؟ بكل بساطه ممكن واحد فيكم يقول لي نستخدم الميمو، عشان الميمو بتشوف البريفيس فيرجن للفانكشن، او بالمناسبه البروب بتشوف البريفيس فيرجن بتاعها وتقارنها بالكرنت فيرجن، ولو حاجه اتغيرت بتحصل الريندر، لو ما اتغيرتش يعمل سكيب للريندر. تعال نشوف. هقول له هنا ميمو، الميمو الميمو عندي ده طبعا انا من لا امبورت من جوه رياكت. وهنا بكل بساطه لو عملنا عليها هوفر هيقول لي let you skip let's skip rendering a component when its props are unchanged. يعني لو البروبس بتاعتي اللي هي الاون تشينج دي ما حصلش فيها اي تغيير هنا، بالتالي هيرجع لي نفس الكومبوننت نفس الفيرجن، فمش محتاج اللي هو يعمل ري رندر تاني. ولو حصل اي تغيير فبالتالي حصل تغيير في الاون تشينج دي، فبالتالي محتاج اللي هو يعمل ري رندر تاني. تعالى كده نعمل سيف ونعمل ريفرش ونشوف ايه اللي هيحصل. المفروض دلوقتي اتحلت ولا لا؟ تعال نشوف. دي او الابلكيشن بتاع عامل ماونتنج، فبالتالي لازم يعرض لي السيرش كومبوننت ريندرد، مش مشكله لحد دلوقتي. هعمل انكريمنت لسه برضو نفس المشكله، عامل انكريمنت تاني لسه نفس المشكله. المفروض المشكله دي ما تتمش اصلا. طب ايه اللي حصل هنا؟ الميمو بكل بساطه راح يتاكد من الفيرجن اللي رجع له من الاون تشينج دي، ولكن كل مره هو بيشوف الاون تشينج بيلاقيها مختلفه عن الاون تشينج اللي كانت قبل كده. طب ليه ده بيحصل؟ بكل بساطه اقول لك عشان كل مره بيحصل ري رندر هنا للكومبوننت ده بيبعت هاندل سيرش بشكل مختلف، مش الكونتنت ولا البادي ولا اي حاجه. لا، هاندل سيرش بتعمل نفس الحاجه، بتستقبل نفس البارامتر، بترجع نفس الحاجه. قصدي هنا بتعمل نفس الكالكوليشن، هي طبعا مش بترجع حاجه، هي فويد يعني، ولكن هي بتعمل نفس العمليات. ولكن اللي مختلف هنا ان ده فيرجن مختلف. في كل مره بيحصل ريندر جديد الفيرجن بتاع الهاندل سيرش ده مختلف، بيبقى مختلف. طيب فاحنا عايزين نعمل ايه؟ عايزين نمسك الفيرجن ده وما نبعتوش
الفيرجن ده ما يختلفش او الريفرنس ده ما يبقاش مختلف الا في حاله واحده، ان الهاندل سيرش دي حصل فيها اختلاف. الكويري مثلا انا بعت كويري او هكذا، فبناء على ذلك دي بتشتغل، فبيحصل هنا اختلاف. طيب هنعمل الموضوع ده ازاي؟ وده الهوك اللي احنا جايين نتكلم عليه النهارده، اللي هو اليوز كول باك. يوز كول باك هوك بيشتغل بنفس الشكل كده. هنا بيقول لي use callback will return a minimized version of the callback that only change if one the inputs has changed. يعني هنا هيبعت لي بيريتيرن minimized version في حالة ان الكول باك اللي حصل له، الكول باك اتغير، الانبوتس بتاعته اتغيرت، هيبعت فيرجن جديد. ولكن لو ما اتغيرتش مش هيبعت فيرجن جديد. فخلينا دلوقتي نشوف نبعت الهاندل سيرش دي جوه الموضوع ده. الموضوع بسيط جدا. هنعمل ايه؟ ناخد نفس الحاجه دي كده، نفس الكود ده بالظبط كده، وهنبعته جوه اليوز كول باك. هقول له هنا جوه اليوز كول باك، وهاجي هنا اقول له const handle search عشان تبقى نفس الاسم، const handle search equal. نمسح الكلام ده كله، مش محتاجينه في حاجه. وهنا طبعا هنا في مشكله في الكول باك، لازم اباصي الديبندنسيز بتاعتي. وهنا اظن كل حاجه بقت زي الفل وما عنديش اي مشكله. نعمل سيف، ريفرش، ريموف او كلير للكونسول، انكريمنت ما حصلش هنا اي تغيير. طيب كده ده زي الفل، وكده عالجنا المشكله فعلا، وكده كل حاجه بقت تمام. ولكن لسه في مشكله. لو خدت بالك هنا بيقول لك هنا لما بتيجي تهوفر ان لازم لما الانبوتس بتاعتي تتشينج يبعت يريتيرن مميزد فيرجن جديد من الكول باك. ده اللي انا محتاجه، ان هو كل مره هنا بيلاقي الفيرجن الجديد مبعوث، يعني في حصل تغيير في الاون تشينج هنا يعمل ري ريندر هنا تاني. طيب ده بيحصل بسبب ايه؟ ان انا هنا قايل له لا افضل عامل للفانكشن دي فريز مهما حصل. مفيش ليسنر ان هو يبص عليه ويشوف لو حصل هنا تغيير مثلا يبدا ان هو يبعت نيو فيرجن جديد. فبالتالي دلوقتي عشان احط الليسنر ده في الديبندنسيز هقول له هنا اليوزرز. دي اليوزرز دي قصدي هنا اليوزرز او النيمز، او هنا دي عايده على ايه؟ بكل بساطه عايده على الاول نيمز دي، او على الحاجه اللي بتعمل لها ريندرد. فايه اللي بتعمل له ريندرد هنا؟ النيمز، صح؟ كل مره بيروح يضيف ده جوه النيمز، وانا هاجي اقول له هنا النيمز، هنا النيمز. ودي الليسنر اللي هو هيشوفها كل مره النيمز دي بتختلف، انا محتاج اللي هو يعمل ري ريندر للكومبوننت دي تاني. وعشان كده او يبعت نيو فيرجن جديد، وعشان اتاكد اقول له console.log النيمز بتاعتي الاندكس اوف الزيرو. فبالتالي دلوقتي ما اعمل ريفرش، ايه اللي هيحصل هنا؟ قلت له مثلا احمد، بالتالي هنا ده رقم مصطفى ايه هو الاندكس رقم زيرو. فلو قلت له دلوقتي احمد، ايه اللي هيحصل؟ احمد ده دلوقتي بقى الاندكس رقم زيرو، فعرض لي هنا احمد عادي جدا. طيب يعني هنا كان مصطفى، وبعد كده اتغير في الري ريندر الجديد فبقى احمد، والسيرش كومبوننت اشتغلت وكل حاجه زي الفل. طيب لو انا هنا لغيت دي كده وعملت سيف ونفس الكود ما عملتش اي حاجه وعرضت كده احمد، ايه اللي هيحصل؟ هيفضل يعرض لمصطفى. لو كتبت حاجه اصلا مش موجوده هيفضل يعرض لمصطفى. ليه؟ عشان هو عامل فريز للهاندل سيرش دي، فبالتالي هو مش هيحصل هنا اي نيو فيرجن جديد من الهاندل سيرش عشان هو عامل لها فريز. ولكن اما بضيف الليسنر اللي هو اسمه نيمز، عشان هنا انا بعرض الكونسول لوج جوه نيمز زيرو، فبالتالي لما النيمز دي تتغير هيبدا ان هو يتشينج البوزيشن. ودلوقتي لو عملت ريفرش عملت نيو فيرجن وكتبت حاجه مش موجوده زي ما انت شايف كده، كان بيبعت لي هنا undefined عشان مفيش حاجه جوه النيمز بتاعتي بالاسم ده لما بيجي يبحث. وكده ان شاء الله تكون فهمت موضوع اليوز كول باك هوك. ولو عايز طبعا تفاصيل اكتر تقدر انك تخش على الدوكيومنتيشن اللي عندك هنا، هتلاقيني سايبها لك ان شاء الله في الديسكربشن. هتلاقي برضو اكزامبلز مختلفه بيعرفك كل حاجه عن الكول باك، وهنا كل حاجه ان شاء الله تبقى زي الفل. نزلت تحت شويه هتلاقي في اكزامبل سكيب ري ريندرنج اللي احنا عملناه من شويه، وفي حاجه اولويز ري ريندرنج كومبوننت، وهتلاقي كل حاجه زي الفل. وهنا برضو مثال تاني بيتكلم على البرودكت بيج. وبس كده يا صديقي، اتمنى لو الفيديو عجبك تعمل لي لايك وتعرفني في الكومنتات اللي هو عجبك عشان ده بيشجعني جدا. ولو انت مهتم برياكت اعمل سبسكرايب وفعل الجرس عشان ان شاء الله في فيديوهات جايه كتيره تخص رياكت، وهنتكلم على ديزاين باترن، وهنتكلم على هوكس مختلفه، وهنعمل بيج بروجكت. فمهم جدا انك تكون متابع الاشعارات الجديده والفيديوهات الجديده. اللي عايز تدعمني ماديا تقدر تنتسب في القناه وتدعمني على بيبال، والاحسن من ده كله انك تدعي لي دعوه حلوه. وبس كده يا صديقي، سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. الكود كله في الديسكربشن. سلام عليكم.